اهلا وسهلا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ معكم طه THA the hunting arm، معكم هون بحلقة جديدة من Harry Potter the Sorcerer's Stone. يلا طولت كتير انا ما نزلت منه علشان صار معي خلل بقلب اللعبة، اللي رحت رجعت نزلتها وزبطت كم شي شغلة، يعني مشي الحال. هدول ما كانوا مبينين اخر شي، ضليت افتش عليهم، اي يعني اول مرة بعرف انه بيضربوا. على كل حال بيقلنا بقلنا مطلوب نروح نفتش على ال curses هدول، مطلوب نروح نفكهم بالاحرى. فنحن رايحين، بس انا زمان ما عاملين، وفي كتير ناس بحبوا يحضروه لهيدا، ما بعرف في كتير في كتير attention له، يعني ما بعرف شو هي. ها شو بدي اعمل فيها انا؟ بدي اعمل او شيء، يمكن اعملها اخر مرة بفيديو، بس انا ما اقدر اعمل شيء، طلع عن جد في خلل. على كل حال انا خليني اروح من هون اخد ال bean beans، عفوا beans. Ah, Bertie Bott's every flavor beans. Okay هذا هو صاحبنا. Why, it's Potty Wee Potter. I'm Peeves Potter, and you better watch out for me. Young Potter, you're ugly, but what can we do? ايه انا ugly. Everyone says you belong in a zoo. If you look in a mirror, it surely will crack. The best thing to do is wear a nice sack. هيدا لما كنت صغير كنت خاف منه كتير صراحة، ما بكذب عليكم، هو شكله بخوف كولد صغير يجي يلعبها. منا for children، هيدا واحد عم بصوته هيك بخوف و يلا على كل حال لما كنت صغير. هلا عادي يعني شوي بيجيني انا نايم معقول. على كل حال ما بعرف سامعين شكلكم صوت الموتوسيكلات، في سبق موتوسيكلات وراي عم بيصير. ما تفوت من هون ولا من وين؟ اظن من هونيك يمكن، ما بعرف. اي طريق الصح؟ اي هو طريق الصح؟ شي شو مطلوبنا من هون يعني؟ Wow door ادور، شو بدنا نعمل هلا؟ هذا اللي فيها ما بعرف شو مطلوبنا من هون، جد ما بعرف شو نعمل هون. Hufflepuff، Gryffindor. 5 point for Gryffindor. ما في غيره، جد ما في غير بيعمل points. هني بيشتغلوا Slytherin و Hufflepuff وما بعرف في وحدة بيشتغلوا، بس انا لا بطلب الشغل، انا مسؤول عن Gryffindor، انا الوحيد Gryffindor يعني، عرفت كيف؟ كأني رجعت محل ما كنت. لا مش كأني، انا رجعت محل ما كنت. انا طلعت من هون بشوي. ايه لشو؟ لشو بيعملوا باب بيرجعك لهون ما دام انت كنت هون؟ وحش وحش ultra jump. شو مطلوب نعمل هون هلا؟ ليش يعني بفهم ما بعرف اذا Warner Brothers اللي هو اللي عملوا اللعبة هاي، بس مش كان فكروا لما عملوا هيك. ليك oh my God. ايه هاري امشي شوي، انتبه توعي هاري عشان بصير معك كسر. هلا انا والله وحش وحش هاري. احنا ما عرفنا ولا mark، ما شلنا ولا mark ولا curse mark ولا عين eyes curse ما شي. ايه كنا وعنا. ما حسيت فيه انا. خلينا ناكل froggy. ليه الارض عم بتصحي؟ شو في هون slimes؟ ما في غير عم فوت على مطارح ما بلاقي شي. جد جد series تقول Harry Potter كلهم كلهم بجننوا. اي مو ايش هذا؟ شو مطلوب اعمل هذا هون؟ طب ما قل لي شو بدي اعمل. Wow لك يا واد. 5 point for Gryffindor. Gryffindor. في انزل لتحت بنموت. حسني قلبي يا زلمة مش عارف. راح نص دمي. يا في هونيك healing potion، بس في healing potion هونيك. مع froggy. وين froggy؟ او chocolate frog، chocolate عفوا chocolate frog. ال frog، chocolate frog. لا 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 no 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 لا، قال لي بعيد بعيد بعيد. صراحة ما بعرف شو بدي اعمل هون، انا ضعت. في بعد في 3 eye curse eyes، ما بعرف شنو هدول، ما بعرف اذا اسمهم صح حتى هيك. في Froggy هونيك شفتوه؟ مين بقول Froggy؟ ليه Froggy؟ ليه بقول Froggy انا؟ اسمه Chocolate Frog. على كل حال في ثلاثة، وينهم؟ وينهم؟ اها هذه ما طلعت، يمكن هو هون طلع هذا ال Willy Potter، ما بعرف شو اسمه هذاك. يمكن انا Willy Potter، ما انتبهت لحكي كثير بس. حو كان جوا، كان جوا. wow بطل بطل. هون بدها انجاز كبير، هون بدها انجاز كبير. بتحرك شوي فما بعرف. هيدي هيدي ما بعرف شو تعمل هون. موت. متت بت بعد عايش. متى بيهجم هذا؟ لا فكرت طلع بيهجم، طلع بيهجم، طلع بيهجم، طلع بيهجم، طلع بيهجم. تعالوا experience. Diffindo. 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 ما بموت بال Diffindo. بأذي يا قليل الأدب، تضرب ولد صغير عمره 11 years old يا مأذي. هلا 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 شو مطلوب نعمل؟ عن جد حدا يجاوبني هلا شوي. في حدا، هو السؤال إنه مين لعب هاللعبة القديمة كتير الايام PS 1 يمكن او Game Boy مدري شو هي هذيك. Oh my God. Diffindo. Please قلي Chocolate Frog عشان ناقصني Chocolate Frog. Man beans. وين باقي ال marks؟ Oh yes, finally. في اثنين، في اثنين. يلا بقليل بيطلع لي. طب بروح من هون. هذه في two eyes. بعدين ما بعرف اذا بروح طريقة صح ولا لا، يمكن موت انا منها. هاري مش نطت ولا قدي. يا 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 كلاب، لك شو كلاب، لك شو كلاب. كيف بدي اطلع انا هلا؟ شو بدك لتحت فيها؟ في شي شوكليت هون. اخيرا، بس بعد ان هي ذاتها ف لا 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 نط هيك شي يا bro، انت معك خلل. تفكر حالك انه بتنط على حرير انه بتموت كرمالك انا. Chocolate Frog، Chocolate Frog، حلم الحياة هذا. شكلي حموت كتير هون. لا انا شكلهم عرفوا انه حنوقع كتير، عرفوا اني انا هون، فما في وحدة، ما في وحدة بس. المهم رجعنا مثل بدي ارجع لف عشان هيك اعطوني كل هال Chocolate Frogs. شكلي حارجع لف. ما في وحدة مليون مرة بقول لي اعطوني كتير. روق bro، وحش هاري، وحش. لا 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 هاري، رو رو رو. بدك شي؟ كنا متنا. على كل حال يا جماعة انه ما عارفين عن جد وين بدي اروح هلا. انا فينا اخر eye كانت حدنا، كانت حدنا بس 90.4 Gryffindor. بتقلي حواجهه كيف بيرجعوا بس. Help me guys، عن جد ما بعرف كيف بدي ارجع. خلصنا. Well done, Harry. You've dispelled all four curses. Whoever put them there really wants to stop students exploring the castle. Oh my, look at the time. You've been down here for so long, the Transfiguration class is about to start. Don't be late. Professor McGonagall is head of Gryffindor House. You don't want to upset her. The Transfiguration class is situated in the castle. You can gain access to it from Gryffindor Tower. Okay، كيف نفوت على هذا الدور؟ صار لي ساعة بحاول اقدر افوت عليه. سليذرين كان يخلص ال beans. George sweared he got a bogey flavoured one once. Beans اللي خلصوا قديش عددهم؟ كتير. بوعى بموت انا من هون ولا شكلي بموت؟ متت. The castle هي tower، tower castle tower، ما شو قال، شو هو tower castle، شو قال؟ ما بعرف، شكل الطريق صح، ما بعرف، بيبين معنا بعدين. Wow، في اشياء لا بحكي هيك بين شي انا. Wow، اول مرة بفوت على هاي فيت لعبة. هلا كانت عتمة، كيف صار ضوء سريع؟ Entrance hall. شكلي هاي رايح بعكس اتجاه، اتجاه العكسي انا رايح، هيك دايما احساسي انا. شو صار؟ هرمايني جرينجر جرينجر جرينجر. هرمايني، wait، هرمايني upper castle. يمكن هاي اول مرة فيت عليها يمكن. Wow، لا، اول مرة فوت عليها، اول مرة فوت عليها. شكلي لقيت مرحلة جديدة على قبل ما. شو هذا؟ شكله هون في مقطع كتير. ف هاري طلع بالكاميرا شوي. هاري، حاج تحرك. هاري حضربك. خلص حوقف انا الحلقة هون، بدي اعمل فيديو تاني عشان ما اطول عليكم، ما بدي يكون الفيديو كتير طويل. هلا انا بشوفكم بالحلقة الجاي. اللي عجبه هالفيديو يعمل like، واللي ما عجبه الفيديو كمان يعمل like، ما بأثر. واللي ما عمل subscribe يعمل subscribe، واللي عنده اي شيء يكتبه بال comment يكتبه، واللي ما شاف الفيديو اللي قبل حاترك link للفيديو اللي قبل. بشوفكم الحلقة الجاي و bye.